يا سلام، جبنة بيضة من زمان ما أكلتها. أنا اشتهيتها وما في محلات عربية حوالي، وإذا في غالي، وإذا بدي ساويها بدها منفحة وأنا ما عندي، لأقوم ساويها بلا منفحة بتصير نفسها بس ما بتزقزق. الماركت جنبي عنده فائض حليب عامل عرض على كل لتر بيورو، وهي لترين بيعمل كيلو 200 جرام جبنة، وقبل ما يغلو بشوي بنحط له 5 معالق خل أبيض طبعا. المواد كلها موجودة بأي بيت. وهي فارة الحليب بنقيمه من على النار، بنحط له معلقتين ملح كبار معرمين، وحسب انتو كيف بدكم اياها، فيكم تحطوا لها محلب او مستكه كمان. انا عملتها بيزك بس ملح وحبه سودا موجود بكل بيت، وبعدين بنخربصهم شوي مشان يختلطوا. بعدين بنجيب مصفايه وبنجيب وش مخده ما بدنا اياها، ومنكتم فيها لحتى يتصفى، وبس يبردوا شوي بتحسنوا تمسكوها بايدكم، ونعصرها شوي بهالطريقه، وبنحطها على المصفايه وبنتقلها، وشغلت ساعتين 3 بالبراد ومنطلعها. وهي الجبنة كيلو 200 جرام، سهلة وما كلفت، طعمة ممتازة وحسب الرغبة، بس بتفرق شغلة صغيرة انه ما بتزقزق بسنانك. ثواني شايفين هي الممسحة؟ هدية مني لإلكم، كرتونتها جديدة، بس تكونوا متابعيني على اليوتيوب شانل تبعي وتعليق حلو، وتكون مقيم بألمانيا، والروبوت رح يختار شخص من التعليقات، والنتيجة بستوري على الانستغرام. وإذا بدكن إياها بتزقزق اشتروا المنفحة أونلاين. هلأ صار وقت الفطور، جبنة مع بندورشن وخيار وشوية زيت، ولفة يا معلم. بعدين منسمي بالله واتركوني، ونتيجة الجائزة يوم الأحد القادم.